هريسه عراقية على طريقتي الخاصة. تبجي. كيلو زنود غنم بالعظم. بسم الله. مي حار، عوفه يفور 3 ساعات. شيل الرغوه اللي راح تصير كلها، خلي شوية ورق غار وخليه يفور. 10 لترات مي، كيلو حبيه منقعه 12 ساعه. هسه اول ما يفور عندنا المي بهذا الشكل، ننزلها على المي هو يفور، خلطه بسيطه، ونخليها تفور لحد ما تستوي. شوفوا، بسم الله ما شاء الله، شلون ثخنت عندنا، شلون شيكتها لحد ما استوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه نجيب اللحم ورا ما صفيناه من المي، مستوي عندنا بطريقة. هسه نهرس اللحم بهذا الشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. خاشوقة واحدة ملح وخوطة معدلة ما شاء الله. أعواد دارسين، لازم تطحنوه fresh. شكر مطحون، الدارسين طحناه، ونوزع على الهريسة. دهن حر نحمية.